حنا نقوموا بالعمل تاعنا والطاقم الفني يقوم بالعمل تاعه، وحنا نطبقوا واش يقولنا الطاقم الفني ورانا نخدموا. وهذا هو الاسبوع الاول من التحضيرات، ومازال باقي اسبوع ثاني وثالث ورابع، وان شاء الله نديروا ال possible تاعنا باش نكونوا واجدين البطولة ان شاء الله. déjà خدمنا مع مدربين كيما هكا، هما يخدموا tactique، trop tactique كما يقولوا، خدموا بزاف tactique. ثم سبق لنا وخدمنا مع مدربين من اوروبا كيما هادو. ça veut dire المدرب ثاني يخدم خدمة لاباس بها، وان شاء الله نحققوا معاه les objectifs اللي راهم دايرين في القبائل. bien sûr تطور المستوى البدني تاعك، parce que راني نخدم انا سيمانه اسبوع وانت تخدم، تحس بالتطور البدني تاعك. ومازال normalement، parce que كي تدخل في la deuxième semaine ال rythme تاعك يسقط شوية، من بعد تعاود تثقل. هذه هي la préparation physique. صحتك الصحة. صح.